المستقبل والعرافة. ما هو حظك اليوم يا عزيزي؟ هل ذهبت لأحد القنوات لتقرأ الطالع، أم ذهبت لأحد العرافين؟ لقد أحضر الغجر تلك الأوراق في القرن الرابع عشر من الهند إلى أوروبا، ثم انتشرت في العالم أجمع. ولكن كيف ذهبت إلى الهند؟ لا أحد يعلم. الأوراق الأشهر هي الموت والنهاية، القضاء، البرج الشمسي، الشيطان. إنك مع الأوراق الأكثر غموضا في العالم، أوراق التاروت. كل التحية.